الكرة المصرية من سيء لأسوأ. أنا يوسف التهامي العميد. الأسبوع اللي فات عملت فيديو عبارة عن ملخص لمسات الكرة المصرية سواء على صعيد الأندية أو على صعيد منتخب الشباب. حلو صعيد ده واللي ما شاء الله كان كله فيها مخيش. نيجي بقى للأسبوع ده، إحنا ولاد النهاردة نشوف عملنا إيه ككرة مصرية في الأسبوع ده. أسبوع ابتدى منتخب مصر للشباب بخسارة قدام نيجيريا في أفريقيا تحت 20 سنة اللي بتتلعب عندنا، واللي كان متعادل في الماتش الأولاني مع أسهل فرقة في البطولة. موزمبيقي، أنا أحب كل الموزمبيين. فساعتها فقدنا الامل اننا ناخد مركز اول او تاني في المجموعه، وقلنا حلو نتاهل كاحسن توالي، مع انها حاجه مهينه جدا بس هي برضه احسن من مفيش. قمنا مقابلين السنغال اللي حط علينا بقالها سنتين في اي مقابله بنقابلها لهم، قاموا شايليننا 4 وخرجونا بره البطوله. مستقبل هايل. بعدها الزمالك لعب الترجي في تونس في دوري ابطال افريقيا وخسر 2، والاهلي يجي له سان داونز هنا في القاهره يوم متعادل 2-2. كان يوم والله العظيم. نروح على الكونفدراليه نلاقي ان فيوتشر خسر من الجيش الملكي المغربي 2-0، وبيراميدز اخيرا يكسب فريق اسمه اسكو كارا ونجولي هو كسب 1-0. جون يتيم بس والله احسن من مفيش. احنا لاقيين وبكده يكون الفريق المصري الوحيد اللي جاب 3 نقط سواء في دوري ابطال افريقيا او في الكونفدراليه بعد 11 ماتش سواء في الاهلي او الزمالك او بيراميدز نفسهم وفيوتشر. ده اول ماتش نجيب فيه 3 نقط، ما عرفناش نعمل ولا مكسب غير المكسب اليتيم بتاع بيراميدز. فالف مبروك لنادي بيراميدز وجماهيره العريضه. أيتها الجماهير العريضة، أيتها الجماهير العريضة. ده غير بقى تخيشة منتخب الشباب في ال3 ماتشات اللي اتكلمنا عليهم في اول الفيديو. وبكده يكون للاسبوع الثاني على التوالي كرة مصرية رايحة على الحتة احنا مش عارفين لها طريق.